كيف كده؟ بيكون نقعد على هيدي. هي هي. هي تتحمل. هي شوي شوي. هوب بعتوها. في والله بنروح فيها. عدنان وشرفك بتخربط بكسر هذا على راسك على طول هيك. ليك طلع. ليك اعطيني كم chord اشتغل مين عم عليه. تحكي انت مع مين؟ مع تحكي عدنان. معي أنا؟ عدنان. انا مع عدنان. قصدك انا يعني؟ عدنان ولك عدنان. قوم عبلك هلا هون حطك افردك. عدنان لسانك هدي فاي. كركر يلا. اعطيني اعطيني. اعطيني chord اشتغل عليه. يلا إيه، هلا هذا بشرفك. هذا هو. okay okay يلا. اسمع شوي، اسمع اسمع استنى اسمع. استنى، خلي ياخذها يا مش حيقدر يعملها. بس بس ما تحمي. يلا تفضل. بس مصطفى بشرفك ما تحمي. يلا يا مسخر عدنان عليك، فهمت. مسخر عليك والله انت. okay okay، اذا انت سدوا خلص سدوا. ولي يا زلمة. واحد اثنين ثلاثة. لا بلش. okay يلا مصطفى معي. لا لا عم خربط، عم خربط كثير. شفت؟ قلت لك اذا بتخربط شو راح اعمل بالجيتار؟ قلت لي واحد اثنين ثلاثة. اعطيني. يلا سنة. الجيتار بالمرة مش منيح. راح بكتبك يا حكاية على سطور، بركي بتحمي عني يا ولا. مصطفى معي. قصة قلب تعبان مكسور عدروب رجعتنا اللي محتاجة. موعود فيكي أنا موعود، طال الوعد عفرق الملقى، لا عدت ولا عاد في عود، ضاع الأمل بعد مثل فدا. شو اتذكر تكتبك أكتر، هددتني انتي ولا انتي بعد أكبر، بعد العطر غافي والطعم عشفافي، بعد الأمل عندي الأمل بكرة الدنيا تصغر، عم برسمك خطوة بدرب مشوار، عحفاف ورقة من غصن إينا، عم بلمحك بخيوط شمس نهار، مثل الحلم غاب ونسينا، كبير الدنيا وفيها أسامي كتار، عم جرب دور على أسامينا، نور الأمل صاير بقلبي نار، عم يحرق البرانينا. شو بتذكر تكتبك أكتر، انت الدنيا انتي ولا انتي بعد أكتر، راح بكتبك يا حكاية على سطور، بركي بتحني عني يا قصة قلب تعبان سود عالدروب رجعتنا اللي محت. مصطفى طب امسكها، امسكها وخلص، امسكها. خلص بجرى حالي. امسكها صح يعني. مصطفى. يا حي هون. هاي اعمل هيك، حطها هيك، هاي على الثاني من فوق. okay. okay، وهذه هيك، يعني بعد ما تحط الثاني وهي هيك. شايف؟ راح بكتب. لا خليك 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 خلص الكل. okay خليك هيك، خليك خليك هيك هيك، بس بعرف اصابعك زي. okay تيجي غنيها؟ يلا. عرفت اللي بيه.